Bonsoir chers élèves. Dans cette vidéo, je vais compléter la leçon que j'ai déjà commencé, l'expression de la cause et de la conséquence. On va faire ensemble l'exercice de je m'entraîne. Donc ici, comme vous voyez, je retiens c'est la règle comment on fait. Complète par les mots suivants. غادي نكملوا بهاد les mots هادو اللي عندنا هنايا. La cause السببية répond à la question. Répond à la question. شنو هي la cause؟ هي السببية répond à la question pourquoi. Pourquoi؟ مثلا بغيت انا نعرف la cause ملي كتجاوب على السؤال ديال pourquoi. On peut l'exprimer avec différents outils de la langue. يعني كنقدروا نعبروا على السببية بزاف ديال الادوات ديال اللغة. Alors, il y a les conjonctions de élocution conjonctive, مثلا comme, puisque, parce que, c'est parce que, vu que, ce prétexte que, du moment que. Donc, le mot اللي كنخدمو هذا الموyen هذا, le mot اللي كنستخدمو c'est l'indicatif. Indicatif. Non que, non pas que, ce n'est pas que. On utilise le subjonctif. Subjonctif. Donc, vous avez ici une remarque. La proposition subordonnée se place avant la proposition principale quand elle est introduite par comme. Et c'est parce que. D'accord. Donc, شوفوا معايا. شنو هي la cause la conséquence en général. Déjà كنت شرحت لكم في الدرس اللي قبل في هاد لاباج 152 كنت شرحتها. قلت لكم ان هذا كيكون ضروري في هذا الدرس واحد الجمله مركبه اون فراز كومبلكس. هاد الجمله المركبه كتكون مربوطه بواحد الموين دو كوز ولا الموين دو كونسيكونس على حسب شنو علاش بغيت انا نعبر. كنت باغا نعبر على لا كوز السببيه ديال ديك الحدث اللي وقع السبب. دونك كندير باسكو كندير الموين في الوسط. كندير الجمله البرينسيبال في الاول. كندير البرينسيبال مثلا هذه هي البرينسيبال. كندير الموين هنا وكندير سيبوردوني مور الموين. ولكن الا فواحد جوج حالات الا كنتو غادي تخدموا لي كوم ولا سي باسكو. عندكم كوم و سي باسكو. دائما كوم و سي باسكو كتجي كي هما كيتكتبوا في الاول ما كتكتبوش في الوسط وكتجي من وراهم لا سيبوردوني وعاد كتجي لا برينسيبال. D'accord. Donc, on a نعطيكم المثال في هاد النيت في je m'entraîne. كذلك de plus les expressions grâce à et à cause de sont suivies d'un كيكون متبوعين بواحد l'infinitif. infinitif. D'accord. هاد التعابير هادو بجوج كيكونوا متبوعين بالانفينيتيف. علاش grâce à شنو موراها préposition حرف جر à cause de حرف جر. دونك دائما الحرف جر كيكون متبوع بواحد الفيرب في الانفينيتيف. اتفقنا. الوغ هذا هو. دونك الا خدمتو غراس ا ولا اكوز دو ضروري غديروا موراه واحد الفيرب مصرف يعني ما مصرفش كيكون في الانفينيتيف. الوغ باش تفهموا اكثر غنخدموا هاد جو مونطري. جو مونطري شنو قال لك غولي لي بروبوزيسيون سيفونت. جمعوا هاد لي بروبوزيسيون. عندكم دو بروبوزيسيون. عندنا هنايا دو بروبوزيسيون الاولى والثانيه. قلت لكم لا بروبوزيسيون كتكون فيها ان فيرب ان سول فيرب. هذه هي البروبوزيسيون. لا فراز الا كانت سامبل كيكون فيها ان سول فيرب ولا كانت كومبلكس كيكون فيها دو فيرب ولا اكثر. داكوغ. راني ديجا هادشي شرحته في الفيديو اللي قبل في لي تيب دو بروبوزيسيون. عاودوا رجعوا غادي تشوفوا كاع لي فيديو اللي قبل غادي يفيدوكم شحال ما شفتوهم. منها نتوما كتشجعوني ومنها كتستافدوا اكثر حتى نتوما. المهم حاولوا انكم تبارطاجيو هذه القناه مع اقصى ممكن الناس اللي كتعرفوا اللي عندهم وليداتهم في التاسع ولا حتى الدراري اللي في الثامن ان شاء الله في العطله الصيفيه يوجدوا للتاسع كذلك. الوغ باش تفهموا هذه القاعده هادشي اللي قلت لكم دابا انا غنطبقها في هذا التمرين هذا. هو قال لكم هنا غادي نجمعوا ما بين هاد الجملتين بجوج هما بيناتهم فاصله دو مانيير غا اكسبريمي دابور لا كوز. في الاول غادي نعبروا على لا كوز ومن بعد غنعبر على لا كونسيكونس. يعني انا نخدم هاد التمرين جوج مرات يتخدم جوج مرات. دونك انا ديجا كتبته باش ما نضيعش الوقت. انا ديجا كتبته هنا كما كتشوفوا. دونك لا فراز الاولى
Le détective a démêlé l'énigme de l'histoire. Il est intelligent. المخبر قدر أنه يكتشف اللغز، يحل اللغز ديال القصة. هو il est intelligent، هو ذكي. دونك أنا غنعبر على لا كوز. شنو غنقول؟ لو ديتكتيف a démêlé l'énigme de l'histoire. قدر يحل اللغز ديال القصة لأنه il est intelligent. il est intelligent لأنه ذكي. دونك أنا هنا عبرت على لا كوز. j'exprime ici la cause. دابا غنخدم لكم كوم خدمتها لكم بالعاني. عندكم كوم وعندكم سي بوركوا او كوم. هادو بجوج بهم كيكونوا في الاول، كيتكتبوا في الاول، ما كتكتبوش في الوسط، ماشي بحال الاخرين. دونك دائما كوم و سي بوركوا كيتكتبوا في الاول. دونك قبل بعدا ما نبدا بهذاكم شوفوا هذا هو الموين ديال لا كوز. هاد الجمله اللي كتكون قبل كنسميوها لا برينسيبال، والجمله اللي كتجي من بعد كنسميوها لا سيبوردوني. داكور؟ ماشي لا سيبوردوني غولاتيف، غير لا سيبوردوني، لا فراز سيبوردوني. دونك ما تخلطوش الدروس. هنا مثلا عندنا الموين ديال كوم قلت لكم كيجي في الاول هو سي بوركوا. كوم لو كريمينال، مثلا هنا عندي لو كريمينال a été condamné à 2 ans de prison. المجرم تحكم عليه 12 عام ديال الحبس. il a commis un meurtre odieux. اقترف واحد يعني واحد قتل، واحد القتل الشنيع. الوغ شنو درت انا؟ بما ان هذا المجرم دار جريمه فظيعه دونك تحكم عليه ب 12 عام ديال الحبس. فهمتوا كيفاش؟ اذا شنو هو السبب اللي خلاه يدخل للحبس؟ هو انه اقترف الجريمه. اذا هذاك السبب هو اللي كنكتبوا وحده الموين ديال السبب. فهمتوا؟ بحال دابا السبب انه دغيا حل المشكل، حل اللغز، هو انه ذكي. السبب كتكتب حدا الموين، مور الموين. داكوغ؟ عقلوا على لا كوز كيفاش كنعبروها. دائما السبب ديال ان هذاك الشيء وقع هو اللي كيتكتب هنا. بحال دابا إلي انتيليجون حيتاش هو ذكي. اذا داكشي علاش هو حل اللغز دغيا. السبب انه ذكي، داكشي علاش هو حل اللغز دغيا. السبب ديال انه بسبب انه قتل واحد القتل فظيع. كوم لو كريمينال ا كومي ان مورتر اوديو il a été condamné à 2 ans. Alors là قلت لكم انا كوم لو كريمينال ا كومي ان مورتر. alors السبب انه دار واحد المورت قتل. il a été condamné تحكم عليه ب 12 عام ديال الحبس. دونك هاد الجمله راه مكتوبين عندكم هنا، انا غير جمعتهم لكم، ما بدلت حتى شي حاجه. وكاع هاد لي موين اللي خدمت انا خدمت ديال لانديكاتيف. troisième phrase le coupable ne peut pas être un homme. المجرم ما يمكنش يكون راجل puisque بما ان sur la scène فوق المسرح du crime، مسرح جريمه، on distingue des traces de chaussures de femme. لقاو الاثار ديال الصباط ديال المراه. اذا هنا شنو هو السبب ديال ان ديال انهم قالوا ان الكوبابل ماشي راجل؟ السبب هو انهم لقاو الاثر ديال الرجلين ديال المراه. اذا السبب دائما كيجي مور الموين. داكوغ؟ 4 pourquoi هنايا كاتبين لنا pourquoi l'accuse-tu. لا هنايا شوفوا راه ما كنخليش الترتيب كيف ما هو، على حسب السبب هو اللي كنقلب عليه وكنحطو حدا الموين. الا كان ديك الموين كيجي في الوسط دونك كنحطو هنا، والاخر الجمله الاخرى كنحطها نقبل منه. والا كان الموين كيتكتب في الاول كنكتب السبب حداه وعاد كنكتب لا برينسيبال. دونك هذاك الجمله اللي كتكون لاصقه في الموين كتسمى لا سيبوردوني، والجمله اللي كتجي من بعد كتسمى لا برينسيبال. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا. دونك حيت درتو مزروب بزاف على حسب الطلب ديال المشاهدين. المهم انا كنحاول ندير اقصى ما في جهدي باش نوصل لكم الكم الاكبر، لا ما قدرتش ما عندي ما ندير، سمحوا لي. دونك هنا عندنا tu sais bien que ce n'est pas lui qui a commis ce crime. كتعرف انه ماشي هو اللي دار الجريمه. pourquoi l'accuse-tu à tort؟ علاش كتتهموا بالغلط؟ دونك شنو هو السبب
ان كتساهموا بالغلط. هنا شنو درت انا؟ pourquoi l'accuse-tu à tort؟ علاش كتساهموا بالغلط؟ du moment que بما انك tu sais bien ce n'est pas lui qui a commis ce crime. بما انك كتعرف انه ماشي هو اللي ارتكب الجريمه. دونك هذا دي مومون كو. دونك هادو هما لي موين ضروري ومؤكد خصكم تحفظوا منهم على الاقل واحد 3 ولا 4 ديال لا كوز، 3 ولا 4 ديال لا كونسيكونس، وبهذا غادي تكونوا سلكتوا القضيه. وبالنسبه لكم ولا سي باسكو عقلوا عليهم، ضروري كيكونوا في الاول الجمله، ما كيجيوش في الوسط، والجمله اللي كتجي من بعدكم كتكون هي لا سيبوردوني، والجمله اللي موراها كتسمى لا برينسيبال. وإلا ما كانتش كوم ولا سي باسكو الاخرين، هذه اللي كتكون قبل الموين كنسموها لا برينسيبال، والاخرى كنسموها لا سيبوردوني. المهم انا راني شرحت. هنا عندنا شنو ça s'est passé vite. داز داكشي دغيا. personne n'a pu déterminer les causes exactes de l'explosion. تا واحد ما قدر يحدد شكون اللي دار. donc la dernière phrase, personne n'a pu déterminer les causes exactes de l'explosion. حتى واحد ما يقدر يحدد الاسباب الحقيقيه ديال الانفجار parce que ça s'est passé vite. حيت داكشي داز دغيا. دونك السبب ديال ان تا واحد ما قدر يحدد السبب ديال الاكسبلوزيون هو انه داكشي دغيا تفرقع. عاوتاني نفس التمرين هو نفسه. قالك في الاول غادي نعبروا على لا كوز، ومن بعد غادي نعبروا على لا كونسيكونس. دونك لا كونسيكونس كتقلبوا الجمله، كيتقلب كل شيء. هنايا بالنسبه لا كونسيكونس كونجونكسيون ايلوكسيون كونجونكتيف، لو مود اللي كنخدمو هنا في تيلمون كو سي كو طون كو بون كو اون جينيرال كنخدم لانديكاتيف. هنا لا كونسيكونس علاش كتجاوب répond à la question كتجاوب quelle est la conséquence. On peut l'exprimer de différentes manières. Et donc, quelle est... il y a quelle conséquence? Quelle conséquence? On peut l'exprimer de différentes manières. هادو هما الطرق باش كنعبروها شنو هي النتيجة ديال داكشي اللي دار. المهم هادو هما لي مويان لي كونجونكتيف لي كونجونكسيون اي لوكاسيون كونجونكتيف. عندنا هادي كنخدمو هنا لانديكاتيف. المهم عندنا سوا لانديكاتيف سوا سبجونكتيف. باردون هنايا قبيلتين خصني نتاكد من واحد الحاجه. دونك هي هذيك هنا ماشي هنا غلطت، ماشي لانفينيتيف هنا سي ان نو. دونك كيجي مورا ان نو ماشي انفينيتيف. باردون راني نسيت ساعه الله. alors de telle sorte que de telle manière que عندنا دونك هنايا عندنا سوا غنخدموا لانديكاتيف ولا غنخدموا لو سبجونكتيف. ça dépend ديال لو مود اللي غادي نديرو. de telle alors de telle sorte que de telle manière que c'est subjonctif. دونك ملي كنكونوا متاكدين من ان داك الشيء راه واقع كنديروا لانديكاتيف، وملي ما كنكونوش متاكدين راه غيوقع ولا راه واقع كنديروا السبجونكتيف. alors de manière que, trop peu que, assez que, c'est l'indicatif. trop pour que, assez pour que. داكوغ. دابا غادي نخدموا نفس التمرين ولكن غنديروا معاه لا كونسيكونس. غنقرا عليكم دغيا لا كونسيكونس. شوف معايا لو ديتيكتيف اي تيلمون انتيليجون. ملي كديروا تيلمون كو كديروا لادجيكتيف بين تيلمون او كو. لو ديتيكتيف فين هي؟ شوف هذيك اللي كتكون في الاول في لا كوز كانت سيبوردوني، في لا كونسيكونس كتولي هي لا برينسيبال.
وهذيك اللي كانت في الاول برينسيبال كترجع في لا كونسيكونس هي لا سيبوردوني كيتقلبوا داكشي اللي قلت لكم قبيله. لو détective est tellement intelligent qu'il a démêlé l'énigme de l'histoire. نقرا لكم الثانيه. Le criminel a commis un شوفوا هنايا comme le criminel a commis un meurtre donc هذيك هي لا سيبوردوني هنا ولا برينسيبال هي il a été condamné. شنو كندير انا كنقلبهم هذيك اللي هي سيبوردوني في لاكوز كتولي هي لا برينسيبال في لا كونسيكونس يتقلبوا. شنو درت le criminel a commis un meurtre odieux tant qu'il a été condamné à 2 ans de prison. فهمتوا دابا يعني كنقلب. Si sur la scène du crime on distingue des traces de chaussures de femme que le coupable ne peut pas être un homme. Pourquoi l'accuses-tu à tort au point que tu sais bien que ce n'est pas lui qui a commis ce crime. Ça s'est passé vite tellement que personne n'a pu déterminer les causes exactes de l'explosion. دونك انا شرحت لكم نفس الجمل راني ديجا شرحتهم لكم غير اللي بغيتكم تشدوا في بالكم وتعقلوا عليه ان لا برينسيبال اللي كتكون في لا كوز كترجع هي لا سيبوردوني في لا كونسيكونس ولا سيبوردوني كتكون في لا كوز كترجع هي لا برينسيبال في لا كوز في لا كونسيكونس. دونك نتوما خصكم تعرفوا السبب فينا هو والنتيجه ديال داك السبب فينا هي. دونك الا كنتو كتعبروا على السبب كيكون لاصق في الموين ديال السبب في لاكوز واللي بقى كتردوه في الاول. وإلا كنتو كتعبروا على لا كونسيكونس كتكون لاصقه في الموين من بعد ولا برينسيبال كتكون من قبل. دونك جيسبر انكم تكونوا فهمتوا وردوا البال بالنسبه للموين الاخرين لي موين الاخرين مثلا الا خدمتوا هادو غادي تخدموا سيبجونكتيف. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا اي بون كوراج. هذا الفيديو درته مزروب بزاف يعني ما بريباريتش حتى شي حاجه يعني عفوي لواحد الدرجه 100% حتى ولدي ما خلانيش نخدم معكم في خاطري. المهم الله يعاون الله يوفق.